مرحبا بكم في موسم سيدي يدين ايت مالك. السلام عليكم علي المقدم. خالد بالريمه. كي كيجيك هذا الموسم هذا تبارك الله، واش زعما نتوما ديالكم ولا غير كتجيو كتحطوا فيه؟ الحمد لله هذا الموسم ديالنا اول حاجة كيتواجد بمنطقة ايت يدين، بالضبط بدوار ايت مالك، الدوار اللي كنمثلوه حنايا، الدوار ديالنا فين تزادينا وفين كبرنا. والحمد لله حنا كنرحبوا بجميع الضيوف اللي جايين عندنا لهذا الموسم. بارك الله فيك والله يسخر لكم.